عايش ولدي، ماذا بيك تخفف لي شوية من تالي وتحفف لي شوية عن النواظر، ومن بعد ما تكمل تعمل لي كرمك الله friction بها دبوزة العطر هذه. علاش عملت لك بلا؟ شنو الريحة المدور وجايبها معاك؟ ايش يهمك فيها؟ هذيك حتى تموت عليها. باهي باهي والله يا بلها شيء هكا نقص لك brosse allemand. ما تعمليش يعيشك brosse allemand، اش ما عجبك فيهم الروت؟ انت يا شب يا بلها. كان حبيت اللون قمحي والشلاغم اللي يقول لك اسال حد تو تقول لك. لا لا عاد حد ما نسالوهاش، خاطر ربما تظهر تحبك. اما كل قرد عليه لبس لبس. بلا توا ثابت اللي حد تحبك؟ شنو هو ثابت؟ اليوم كرمك الله بعد المغرب نمشي للشادلي تمار ونقول له يا شادلي يا خويا، الفوارق الاجتماعية ما عندها حتى معنى، لذا أنا جيتك خاطب راغب في بنت الحسب والنسب. شنو؟ ايش بيك؟ ها؟ شنو تكلم؟ لا لا حتى شيء، ça y est صح الحجامة. شنو ليه هكا كملت؟ ما يصيرش. ولا friction. شد بالها قدها وحدك. عجيب. اما ننصحك ما تخزرش لقفاك. اش قاعد تقول يا نزق؟ لا لا قلت لك شد البس شاشيتك لا تستبرد. اي لا محسوب قاعد تستحفظ على لياقتي البدنية. اي صح بلا صح. يعطيك الصحة. وما درى سعدك يا حدا.